صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير. ونقولكم مرحبا بكم في قناتي ميس بارادي. فوالا شوفوا كيما اليوم هاد السما هذا راهو شويه مغيم. سي فريمون ان طون برومو نواجو اي سي ان بو تريست. moi j'aime pas vraiment هاد لو طون هذايا malheureusement. bon espérons بلي راه قريب يدخل علينا البرينتون ونوليو نشوفو كوم سا دي بوجور. فوالا هذه هي صباحنا وصباح الملك لله. فانا هنايا بعد كيما هاد الباسيو هذا اللي عندي معمر بزاف بلا بوسيير هاد الايامات. يا énormément de poussière donc il faut le nettoyer presque tous les jours et c'est vraiment gênant. شوفوا هنايا بون درت لا كويزين هكذايا pour préparer une soupe. Voilà une soupe de légumes. واحد يبقى يخمم واش يطيب واش يطيب سي فريمون كالكو فوا ان كاستيت. مي ومن بعد واحد كيصيب هكذا الخضره اللي كاينه في الدار كاع واش كاين في الدار. On essaye de faire un plat et satisfaire toute la famille. فانا هنايا كما راكم تشوفوا فيها درت une pomme de terre, درت لي كورجيت, درت لو بوتيرون ودرت الزروديه بيان سور. بون درتهم كامل في لا كوكوت. هنايا جي با لابيتود باش نطيب انا في لي كوكوت مينوت، مي واحد كيكون شويه ان بتي بو بريسي وكاع كيروح عليه الوقت دونك اون ايت اوبليجي دوتيليزي هاد لو جونر دو مارميت كلي راه لي فريمون سي كيلكو فوا elles sont utiles et la plupart du temps de toute façon. ومن بعد راكم تشوفوا هنايا فتحت هكذا كوب دو بويون هكذايا دو بولي باش زدتو معاه. وشوفوا هنايا سيتي ان بتي بو ديفيسيل باش يفتح. فوالا ومن بعد جي كومونسي لاسيزونمون اللي هو لاسيزونمون تاعها كي فاسيل. تحب هكذا شويه زيت ميم اللي واحد اللي يحب يقدر هكذا يدير لويل دوليف سي انكور ميور. فوالا جي مي ان بو دويل ودرت لها هكذا شويه فلفل الكحل اون بتيت بانسي دو كانيل تاع القرفه وشويه ملح. بون بعد لي سوب ال ديفير كاين بزاف لي سوب كاين تاع هكذا تاع القرعه الحمراء كاين تاع او فروماج كاين يا بليزيور فاصون دو فير دي سوب. وهي سي سولون واش يكون عندنا في الدار. كي تكون عندنا هكذا لي ليغوم il faut toujours les utiliser pour faire comme ça des soupes. شوفوا هنايا من بعد درت لها دو لو شود الماء سخون. فوالا ما درتلاش الماء بارد باش بالخف يعني بالخف تغلي في القدرة تاعي في لاكوكوت مينوت تاعي. و en plus de ça parce que كيما نعرفوا لي سوب هكذا on peut les garder pour le soir. انا كيما اليوم هكذايا كانت عندي واحد اون سورتي درك تشوفوا وين رحت كانت اون سورتي فريمون que j'attendais depuis un an. كنت عندي عام راني نستنى في هذيك الخرجة والحمد لله يا ربي. يعني قدرني ربي ورحت باسكو جادور هذيك البلاصه. دونك البنات شوفوا لا فيديو حتى الاخر باش تعرفوا اكزاكتومون وين رحت. شوفوا هنايا بعد كانت عندي هكذا شويه تاع القرعه الحمراء وانا نحبها بزاف. هاد لو بلا هذا جلادور مالوغوزمون في الدار ما ياكلوهش ناكلها غير انا. فوالا سي ان سكري سالي تاع القرعه الحمراء افيك دو سكر جادور فريمون نحبها بالبزاف. شوفوا هنا ما درتش بزاف. C'est en fonction de ce qu'on peut manger. واحد ما يطيبش بزاف باش ما يرميش. درت لها هنايا كما راكم تشوفوا شويه عكري ودرت لها هكذا اون كويير هكذا اون كويير كافي تاع طوماطيش مصبره سي طوماط كونسونطري. و درت لها شويه تاع الدرسه. فوالا خرجت يا البنات واش نقولكم نحبها بالبزاف هذه. ومن بعد كل واحد كيفاش يحب يطيبها كان يديرها بالطعام كان يدير بها كان يديرها سور بلوس دون بلوسيور بلا. فوالا هنا درت لها هكذا كيما راكم تشوفوا شويه تاع طوماطيش فريمون. فوالا ابري جو لي سكري هكذا درت لها السكر مي جي با فريمون ميزوري. هنايا كانوا واحد 3 ولا 3 4 كويير باسكو فيها لو سكري سالي. وفوالا كيما راكم تشوفوا انا نحبها نموت عليها. وكاين بزاف اللي ما يعرفوهاش دونك اللي ما يعرفهاش اللي ما تجربهاش دونك نقول لكم تجربوها باسكو سي ان repas كي فريمون تري équilibré. هاد لو بوتيرون هذا فريمون فيه بزاف لي فيتامين اللي لازم واحد ما يستغناش عليهم.
ومن بعد هنايا فوالا كيما راكم تشوفوا درت هكذا اون سالاد تاع شلاضه، فوالا اون سالاد دو ليتو اللي لازم لها تتشلل بزاف. اتونسيون سي تري تري دونجورو. الشلاضه هذه لازم لها تتشلل بلوزيغ فوا وهكذا تحت العين، باسكو راهم فيها واحد لي زو هكذا صغار، واحد البيض يسميوه لي زو داسكاريس كيفو فيغ تري تري اتونسيون، لازم واحد يغسلها باش يروحوا. بون حنا ما نشوفوهش بالعين هكذا، بالعين مجرده تخي كوم سا مجرده ولا الجراده ولا والله ما على بالي. هكذا الوي نو ما تبانش، دونك يفو توجور بيان نيتوايي. شوفوا من بعد سي فريمون دوماج يبيعوا لنا دي تروك، دي برودوي فريمون يعني ربي يسمح لهم وخلاص. شوفوا النص هذه تاع هاد لاصالاد تروح حاجه لا بوبيل، فوالا باسكو il faut manger, il faut pas tout manger quelquefois. ناكلو غير هذاك لو كور تاع لا سالاد والباقي يروح لا بوبيل. سي بيان دوماج والله العظيم، غير خساره اليوم. هاد لي كوميرسون هادو اللي لازم لهم يردوا بالهم، الدنيا هادي ما تدومش. يجي نهار نلاقيو مولانا، يجي نهار نلاقيو ربي سبحانه ويحاسبنا كاع واش رانا نديرو. سورتو هادو لي سو كي غان كوم سا دو لارجون فاسيل هكذا. شوفوا كيفاش يبيعوا لكم، يبيعون وعلى بالهم بلي نرموها لو ساف تري بيان، مي مالغري سا يبقى لا ما ينقيوهاش، يسقموها ويديروها دون دي باكي ويبيعوها للناس فاسيل ا كونسومي. مالوغوزمون سا هادي ما كاش كاع في بلادنا. اسبيرون ان شاء الله سا با اريفي مي كون اون سي با. فانا هنايا بعد درت لها هكذايا طماطيش ودرت لها شويه تاع الخيار، فوالا فهمتي هكذا شويه تاع البصل باش نجوزو هذيك لا سوب. فوالا وتشلل يفو لا رانسي لا رانسي لا رانسي بلوزيغ فوا ا لو كلير سو لو روبيني، باسكو راكم تعرفوا فيها التراب فيها. الوغ ماشي برك هاديك اون سالاد وكاع سي فاسيل هكذا، غير تحكموا اون سالاد تبداو هكذا تشلوها اون او دو فوا، وكيما البنات وكاع لي جون في ما يعرفوش. الوغ يفو فيغ تري تري اتونسيون. ما ديروش هكذاك شلاضه برك هكذا، لازم تنقيوها باش تقدموها للضياف تاعكم او لا فامي تاعكم. ومن بعد هنا كان عندي شويه تاع لو مايس هكذايا كو جي رانسي بيان سور كيفو توجور رانسي، باسكو راكم عارفين واش فيه هادوك لي برودوي اللي يديروهم تاع لا كونسوماسيون، يفو لو رانسي بلوزيغ فوا. فوالا اي سي تري تري بون، يجي فريمون مليح في لا سالاد، انا نحبو بالبزاف. فوالا ومن بعد درتو هكذايا كيما لا سالاد لازم لها كيما نعرفو، لازم سوا واحد يديرها دون ان طورشون باش تنشف مليح مليح، و بيان هكذا دون اون باسوار، ولا داخل هذيك لا ماشين هذيك. بون لا بروشين فوا ما جو يوتيليزي قدامكم باش تنشف مليح لا سالاد. ومن بعد فوالا جي بري ان ميكسور، ان ميكسور تاع لو برا هذايا باش بور ميكسي لا سوب، وجات تري تري بون. انا دائما في لا سوب تاعي لا فان ندير هكذا غير اون بتيت بواني هكذا تاع لو فيرميسيل، تجي فريمون هايله، سي تري تري بون، وتجي شويه ثقيله، سي انا نحبها بالبزاف هكذايا. فوالا ومن بعد رحت لهنايا بون جي بريباري اوسي دي فريت هكذايا كيما راكم تشوفوا فيهم، مي كي يكونوا لي فريت لداخل يطيبوا في لا فريتوز وفاغ تري تري اتونسيون، ما لازمش يكونوا هذوك الخشان لازم يكونوا غير هكذا تري تري فين، و لازم يكونوا ناشفين من الماء. اتونسيون سي تري تري دونجورو لو كان هكذا نديرو هكذا لي فريت داخل لا فريتوز وهما شو يعني مشمخين، سي فريمون ça peut déclencher un incendie, parce qu'on a fou le mal l'électricité, ça se marie pas, mais ils vivent ensemble. Alors واحد يرد بالو ميم كي تكون هكذا عندكم البنات وكاع لازم توصيوهم، داروا بزاف لي زاكسيدون هاد لي فريتوز هادو. il y a eu énormément d'accidents، الناس شويه تهاونوا عليهم وكاع. alors faites même pas une goutte d'eau ما يلزمش تدخل للداخل باسكو تاع التريسيتي هذه، ردوا بالكم. فوالا هنايا من بعد شوفوا هنا راهم بيض، انا بنتي تحبهم هكذايا، مي انا باغ كونطخ نحبهم كروستيونط. فوالا وراكم شفتوا فوزافي رماركي ما نديرش الملح في لي فريت تاعي، باسكو يوليو
يبدو كاع هكذا يطلقوا روحهم كاع سي با كيما نعرفوا الملح فيه بزاف الماء، الوغ ما يفو ميو خليوه على فا. هنايا شوفوا السينيال تحط هكداك لو فيغ هذاك لو كلينيوطون تاعها فيغ بلي كوم كوا راهي طابت. فريمون انا نحبها على فريتوز الكتريك، تساعدني بالبزاف في حياتي هكذا في الطياب تاعي. فوالا ندير هكذا دي فريت ونبقى نروح ندور هكذا شويه بعد نولي ليها نصيبهم بالخفطابو. سي فريمون تري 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 براتيك، انا جو تروف هادو تري براتيك خير من هادوك لي المقله تراديسيونيل. هنا فوالا راهي طاب كلش. شوفوا القرعه الحمراء كيفاش طابت ولا سوب تاعنا. وفوالا كان فطور يعني ساهل، فطور عائلي بسيط كيما قاع الناس فوالا كوموندي. وهذيك هي فوالا هذه هي لا سالاد بيان سور سويفي بار لا مايونيز فوالا فوالا ان بو دو فروماج. وكان فطور واش نقولكم فوالا مي كان تجيها ما فيهاش باسكو بنتي ما تاكلهاليش. مي البنات هذه هي الخرجة اللي حبيت يعني نقسمها معاكم. شوفوا فرحت بالبزاف اليوم. عام اون اني ما دخلتش للحمام. سي كاتاستروفيك كيما غلقوا كاع. انايا لو ديرني جور كي غلقوا هذاك النهار كنت انا رحت للحمام. كانوا عندي سيتي بريفو دو جور ابري نسافر، مي مالوغوزمون كان ما عنديش الزهر هذاك النهار. غير دخلت للدار شفت باللي خلاصهم غلقوا الحمامات وغلقوا غلقوا لي زايروبور غلقوا. الوغ كلشي حبس. اليوم عاودت الحياة ولات حياة طبيعية لا في نورمال. سي فريمون جيتي تالمون كونطونط. والحمام هذا ماشي بعيد عليا، سي ا دو با فريمون ا دو با. راكم شفتوني النهار اللي خرجتو كريبوسكول باش شريت لي كرواسون راه جوست سمعتيك مسامي. دونك نمشي واحد ميم با 50 60 با هكذايا وراني داخل للحمام. ورحت للحمام البنات واش نقولكم سيتي فورميدابل. يعني عاودت حياة هذيك الحياة. شفت هذاك لو طون هذاك كي ايتي بيردو كيفاش كنا. مي جيتي تالمون كونطونط. انا نحب الحمام البنات نموت عليه فريمون. شوفوا نحيولي كلش بصح الحمام حتى واحد ما يقدر ينحيهولي امبوسيبل. هنايا شوفوا هاد لابوشيت كنت وريتها لكم ديجا كان جو لي روسو كوم كادو في النوفل ان وريتها لكم. وكاين بزاف اللي قالوا لي مبروك عليك وكاع. فوالا هذه هي حتى اليوم باش استعملتها وفرحت ما عندي واش نهضر لكم واش نهضر قليل. رحت لهداك الحمام البنات. عبالكم كنت حابه نسلم على الحيوط كنت حابه نسلم حتى والله العظيم جافي بيردو فريمون كومون كيفاش واحد يدير كيفاش يوجد روحه باسكو عام vous rendez compte quand même hein, c'était ça le mois de mars je me rappelle. شوفوا راني نسفق j'étais contente et j'étais pressée de m'en aller. شوفوا هنا بعد العشية كي دخلت كنت وجدت الطابلة تاعي تاع القهوة. الله كنت وجدتها بالمعجون هذاك البومبلوموس اللي شريته مي ما وريت لكمش كيفاه طيبته سمحوا لي. ودرت هنا شويه كعكعات الله عليهم. وحطيت القهوه تاعي يا البنات ودخلت تحت الفرصاده وريحت ما ننجمش نتصور لكم كيفاش كنت فرحانه اليوم. وعاودت الحياه طبيعيه وان شاء الله كامل بلدان ثانيك يفون retrouver لا في نورمال. يا الحرين يا الحرات كلكم